سلام المسيح، كيفكم؟ شو الأخبار؟ الفيديو تبع اليوم رح يكون عن الزواج في المسيحية. هل المسيحي يجوز يتزوج من غير ديانة؟ أنا قصدي عن المسيحية المؤمنين في المسيح، مو يلي مسيحيين بس هيك بالاسم على الأوراق وهيك. فبدنا نقرأ رسالة كورنثوس الثانية وإصحاح 6. بيقول: لا تكونوا تحت نير مع غير المؤمنين، لأنه أية خلطة للبر والإثم، وأية الشركة للنور مع الظلمة، وأي اتفاق للمسيح مع بليعال، وأي نصيب للمؤمن مع غير المؤمن، وأية موافقة لهيكل الله مع الأوثان، فإنكم أنتم هيكل الله الحي، كما قال الله: إني سأسكن فيهم وأسير بينهم وأكون لهم إله وهم يكونوا لي شعبا. رسالة كورنثوس الثانية إصحاح 6. لك يا هدول مين هدول؟ اجوا عم يحكوا. المهم، بتمنى كان كل شي واضح. رح خلي انه الكتابة تطلع على الشاشة، لانه انا ما بحكي كتير عربي في البيت، يعني ما بحكي، بنحكي كردي، فلهيك انا شوي بعيد من اللغة العربية، بس مشانكم بجي بحاول يعني اقرا عربي مرة مرتين ثلاثة مشان استرجع قوتي باللغة. فشوفوا انتو رجعوا الفيديو، اذا عندكم اي سؤال اي شغلة فيكم تكتبوها في التعليقات. وسلام المسيح.